السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورجعنا لكم بلقمة وكلمة، ورجعنا لكم بعد غياب وبعد تغييرات كتير بحياتي. الفيديو اليوم حنحكي فيه عن وصفة للسعال. طبعا شفنا كتير الأمراض انتشرت فينا وخاصة السعال، ووصفتنا اليوم هي عبارة عن علاج طبيعي للسعال ولكتير من الأمراض. وصفتنا هي عبارة عن هيل وقرنفل. طبعا مثل ما أنا شايفين حبات القرنفل وحبات الهيل، وعنا هيل مطحون. بنغليهم مع بعض وبنتركهم هيك فترة صغيرة حتى ينتعقوا، وبنشرب المشروب وهو دافئ. فوائد القرنفل كتير، فينا نذكر شوي منها. طبعا حتى القرنفل بيتسمى أيضا بالمسمار، بيحتوي على مادة مسكنة ريحته بتذكرنا رائحة عيادة طبيب الأسنان، لأنه بيستخدم لتسكين آلام الأسنان، وحتى بيعالج حب الشباب، ويستخدم أيضا كمضاد حيوي عام، وبيعالج تقرحات المعدة. بس ما لازم نكتر منه، لأنه كترته رح تؤدي إنه يصبح كمادة سامة. جربوا واعطوني رأيكم بالتعليقات، اعطوني النتائج. طبعا حكيت بأول فيديو عن تغييرات صارت بحياتي. إذا بتحبوا نحكي بالفيديو الجاي بنفس الموضوع اكتبوا لي بالتعليقات يا عائلتي التانية. رح ادعيكم لقناتي الأولى وهي منوعات إن. طبعا اللي زار القناة الأولى رح يعرف شو هي التغييرات. لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس والإعجاب بالفيديوهات. أهلا وسهلا فيكم بالقناتين.